القنيطرة، واللي كيتواجد معنا اليوتيوبر الشينوي السي نور الدين الشينوي اللي كنتمناو له الشفاء العاجل. القناة من سيدي يحيى الغرب. والان شنو تقول الكلمة ولاد سيدي يحيى لانه تيتبعوا الحدث ديالك وتيكونوا تيدعيو معاك وداك الشيء وعن قرب، لانه عاشوا معاك وكيعرفوك عن قرب، شنو رسالتك اللي يمكن تقول لهم وانت الان من المصحه، كيفاش تطمئنهم على الصحة ديالك الان؟ اول حاجة، مع كل احترامات اخوتي المغاربه، تحية ولاد مدينتي، مدينة سيدي يحيى الغرب، اللي هما كلهم تيحترموني، كلهم كيدعوا معايا وكلهم واقفين معايا وكلهم متبعني، وشرف كبير هذا وشرف المغاربة كاملين اللي داخل الوطن وخارج الوطن. وكنشكر الاصول ديالنا المغاربه، خويا يوسف النصيري، خويا الرحيمي، خويا اناحي، خويا الصابري. كنشكر مرضيين الوالدين اللي ربي موفقهم وربي يعطيهم واحد المستقبل اللي هو زاهر. كنشكر خويا يوسف النصيري بزاف، الله يطول العمر في الحاج والحاجه، راك عزيز وغالي وانا عارف راسي عزيز عليك وعارف راسك يا خويا وتبعني. شكرا بزاف، شكرا بزاف على التضامن ديالك. كنشكر سيدنا الله ينصرو ملك البلاد، كنتمنى له ان شاء الله الشفاء، الشفاء العاجل ان شاء الله، والمغاربة كاملين ان شاء الله نشوفوا بالصحة ديالو، والمغاربة كاملين مساكن اللي دعاو معنا. وش نقول لكم، مع كل احتراماتي الشعب المغربي كامل، ولا شباب ولا نساء ولا رجال ولا الوالدين، الله يسمح لهم الوالدين. تحية طيبه، تحية للجماهير كاملين، وتحية اصدقاء مساكن كاملين اللي تابعنا تا هما معايا، الله يجعل ربي يسهل عليهم. تحية الاخ خويا المهدي دكتور، مع كل احتراماتي لك، كنتمنى ان شاء الله مستقبل زاهر ان شاء الله، وغيكون مستقبل زاهر باذن الله سبحانه وتعالى. وحنا واحد الناس كنجريو غير في الخير الحمد لله، ونديرو في الشر حتى شي واحد. انسان يدير الخير، واخا صديق ديال دير واحد الحاجة خايبة وشي واحد رجعك شي حاجة اللي هي خايبه، شي واحد اللي ادب شي حاجة خايبه، ما تجاوبوش، ما تقلبش عليه، دائما التيسير. علاش؟ حيت الانسان هو مسكين تيقلب على راسو. الله يسهل على اي واحد. من عندي انايا ولا عمري انا في حياتي سبيت شي واحد ولا طيحت من شي واحد. انا تنقدر الانسانيه، تنقدر الرجال، تنقدر النساء، حيت انا كابر بواحد الاسرة اللي هما ولاد الناس. عائلتي تيخافوا بزاف، حيت با الله يرحمه مسكين قال لي: شوف ولدي، دير الخير، الا خليتي خطيه انا نعوضك فيها. فعلا كنجري في الخير، كنجري في اي حاجة اللي هي زوينة، اللي هي تشرفني وتشرف الوالدين ديالي وتشرف مدينتي. ولكن باش نتعدى ولا شي حاجة ولا نقلب على شي حاجة اللي هي طيح مني وطيح بعائلتي وطيح بالاصدقاء ديالي وطيح، ما كايناش. انا كنضحك مع الاطفال، كنضحك مع الرجال، كنضحك مع النساء، اي دار كندخل ليها الحمد لله معزز مكرم. شي ملي اتصل هذه تنقولوا بحال نقولوا الحمد لله، ابتلاء ديال الله عز وجل، الحمد لله هذا ابتلاء وجاب الخير الحمد لله. تعرفنا فيه على المغاربة وعرفنا المغاربة شكون سوا قدامهم، وعرفنا المغاربة مساكن شنو القيمة ديالنا قدامهم شنو هي. هذاك الدعاء راه فرحني وبكاني في نفس الوقت. كنشوف انا الاصول اللي منهم خويا النصيري وخويا الرحيمي وخويا اناحي والمغاربة كاملين، الاسد كاملين، خويا الصابري، عاملين كيقلدوا الحركات ديالهم وتيقلدوا المشاعر. علاش؟ حيت نشوف انا راسي الحمد لله قلبي كبير مع المغاربه، قلبي كبير مع الاصدقاء، قلبي كبير مع اي واحد. والحمد لله من هذا المنبر تنقول لخوتي العزاز، اللي مأدي بشي حاجة يسمح لي، مسامح كريم، واللي مأدي بشي حاجة مسامح كريم، اقسم بالله مسامح كريم. الحمد لله يقين في الله عز وجل. اصلا خصنا اصلا نعيط الله، انا اصلا خصني محتاج الله، هاد اللحظة هادي محتاج الله. نهار اللي كنمرضوا ما كنطلبوش الانسان ولا كنطلبوا شي واحد، كنطلبوا الله. نهار اللي تبغوا تكون ما عندناش كاع، الانسان شنو طلب؟ اطلب بلا نقول عطيني، لا، اطلب الله اللي غادي يعطيك، ماشي العبد. العبد ما عنده ما يعطيك. العبد لا كان ماشي زعما نقولوا زعما الاصدقاء كلهم خايبين، ماشي واحد غادي يغير على الاصدقاء ولا هادشي. راه مكساب منين جا؟ ابتلاء من عند الله. ربما كنا درنا شي حاجة وخاطئين فيها وحنا ما عارفينش، اي حاجة كنتقبلوها. اي الانسان تيأديك الصحة ديالك، تشوف واحد الحاله. دابا الصحة ديالك ماشي الله عز وجل اللي اذاك، الاب اللي اذاك. علاش تتبعني على الصحة ديالي؟ ماشي حشومه هكا صاحبي، ديك الصحة اللي عطيها لي الله. علاش حاسبني على الصحة ولا الاموال ديالي؟ اش عندي من الاموال؟ اش عندي من هذا؟ عندنا على الله سبحانه وتعالى، عندنا كرامة صاحبي، راه عندنا حنا نفسنا خايبة صاحبي، راه عندنا بزاف د الحوايج. حنا ما كنرضاوش نطلعوا قدام بنادم نبداو نسعاو ونقولوا هادي ونطلعوا هادي، ماشي ما كاينش. كنديروا شي حاجه، نديروا شي حاجة professionnelle. خدم على راسك توصل، طلبتي الله ربي راه يسهل عليك. انت بعيد على الله وبغيتي ربي يسهل، كيف بغيت دير ليها انت يا صاحبي؟ اش تحسب كامل؟ علاش حتى ربي؟ اصبر اصبر، خبيزه ديالك حتى ربي يجيبها لك. عم تزربش، هذا شحال ما تبقى يزرب على الخبزة ديالك. تيمشي ياكل حرام، راه ربي اصلا كان عاطيه الحلال، انت زربت لك اللي جاب الحرام. يعني في الله وتهلا في والديك وتهلا في راسك، راه كاين عشق. انا هاي انا قسما بالاله وبالذات خوتي المغاربه، مع كل احتراماتي الاصدقاء اللي دايرين بيا، والله ما كنت موقع نوصل لهاد الدرجه. انا بالصحة ديالي وكنت بخير وتناكل مزيان، نتهلا في هذا ونضحك مع هذا ونضحك مع ولاد الحومه ونضحك مع المغاربة ونضحك commentaire ات تيضحكوني المغاربه، كيضحكوني ولا كنضحكهم، سبحان الله، والله ما كنتقلق. واش غنقول لكم؟ اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده والديه الله يطول ليه في العمر ديالو، اللي عنده والديه مرض الله يجعل ربي يشافيه، اللي ما عندوش والديه بحالي انا الله يجعل ربي يرحمهم ويرحم جميع المسلمين. تهلا في راسك، تهلا في خوتك، وعرف كيفاش تمشى وعرف كيفاش تاكل وعرف كيفاش. مش اللي جا، فهمتيني؟ مش اللي جا انا نستضيفو لدارنا، ندخلو لدارنا، يجي هذا ندخلو، لا تخلط بزاف ما خدامش. هادشي اللي غنقول لك، هادي رسالة للشباب اللي تيقراو: دير حساب والديك، راه زوك بكري ديالو قبلك. قرا، ترجل، كون راجل، دير مستقبلك، دير وليداتك، فرح مع والديك، تكافح، naviguer على راسك. ما جات الله تيسير بالقرايه، سير خدم، كاين الصنعه، كاين بزاف د الحوايج، الانسان خصو يخدم على العقل ديالو، راه ربي يرزقك يرزقك. ما كاينش شي واحد، ما عمري انا سمعت شي مغربي مات بالجوع، ما عمري سمعت شي خويا مغربي مات بالجوع. انا عمري ما شي حماق مسكين في الزنقة تيقلب حتى واحد وما يموتش بالجوع. تيمشي مسكين على البركاسه وربي مقسم له هذيك النعمه، ديك جدك ديال الخبز ولا طلع عليك الجلود ديال الفواكه ولا ديال الخضار تياكلهم مسكين حماق. شكون غيطيب له؟ شكون غيقابلو؟ شكون غيفرش له؟ شكون اللي غادي يغطيه؟ ما كاينش. علاش؟ الله هو اللي يغطيه، والله هو اللي يقابلو، الله عاطيهم ابتلاء. خص الانسان يحضي راسو، لا من البلية، لا من الاصدقاء، لا من ولاد الحرام. يعني اليوم تنقولوا حنا ولاد الحرام، بعدوا من ولاد الحرام، ولاد الحرام تنقولوا على بعدوا من ولاد الناس. وكنشكر واحد الاخ تا هو مسكين، ربي يطولو في العمر ديالو، اليوم غالطين فيه بزاف، الياس المالكي. الياس المالكي ولد الناس وظريف اخلاقي، شوفوا في المباشر، خلي التواصل الاجتماعي داكشي تبقى réseau، تبقى ارقام، تبقى داكشي التواصل. خصك تشوف الانسان في الواقع. تنساش الياس المالكي راه كيصلي، تنساش الياس المالكي راه خلوق، تنساش الياس المالكي راه مرضي الوالدين. انا الياس المالكي ما كنتش نتوقع كاع نتلاقى معاه ولا نريح معاه، ولا ملي ريحت معاه راه بزاف. علاش؟ شوف واحد الحاجة اللي هي صدمه، سبحان الله، قلبو ارتاح قلبي وقلبي تنا ارتاح قلبي. ماشي جميع اليوتيوبرات، ماشي هو، جميع خويا تا هو عاوتاني فريحه، خويا فريحه تا هو كنشكرو بزاف، تحياتي خويا فريحه ورجال بالرجال. ومن هاد المبارك خويا وعزيز عليا والدراري كاملين خويا اللي. شنو هو الشعور ديالك والاخ نزار جا عندك؟ خويا نزار مسكين تا هو شرف كبير هذا، والله يحسن الخطوات ديالو مسكين، كان عزيز عليه بزاف، وانا ما كنتش عارف عزيز على نزار. ونزار هو تا هو تما تبارك الله مع نيبالا، تا هو ها هو تبارك الله في واحد المستوى كيضحكوا الناس، المهم غادي خدامين وكذا، ولا كل واحد كيدير الشغل ديالو. انا كنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله والمستقبل زاهر في الحياة ديالهم، وكنتمنى ان شاء الله يزيدوا القدام ويطوروا راسهم. ومغاربه راه كلشي عندكم، وتحية مغاربة كاملين، والسلام عليكم. باش كتوعدهم وهما كينتظروك ان شاء الله ترجع بالصحة والسلامه؟ ان شاء الله بالدعوات ديالكم ان شاء الله، وبالعاطفه ديالكم، وبهذاك الشيء كامل اللي كنحس به من جهتكم اخوتي المغاربه، شباب ونساء ورجال. كنتمنى ان شاء الله ترجع لي صحيحتي ان شاء الله، ونرجع ونضحك معكم وغندير شي حاجة اكثر من الضحك اللي كنا في الاول، وغيكون ان شاء الله شي حاجة في المستوى. خليني اخطاء اللي دارت بزاف، شي فيديوهات اللي درتهم ماشي في المستوى، هذاك الشيء خطير، غلطت صافي. مني راسي داروا لي التوكال في راسي، داروا لي السكر في راسي، داروا لي فقر الدم، داروا لي كاع في السرطان، جميع الامراض ركبوهم ليا. داكشي ما تقبلتوش. علاش؟ مرضت نفسيا لداخل، مرضت. علاش؟ انا ما عمري اذيت شي واحد يعني. انا اي واحد انسان شوف ما نقول الله يشافيك، صافي هادشي اللي سي نور الدين، المغاربة بغاو يطمئنوا عليك، شنو قال لك الطبيب؟ طيب اخويا دابا الحمد لله كنتسنى السكانير، كنتسنى التحاليل، وكنتسنى ان شاء الله ديك راهي جرثومة المعدة، وكنتسنى ان شاء الله شي ميكروب مصارن حتى هو، الحمد لله بجهد الله حيدناه، وان شاء الله رجعوا الصحيحة ديالنا. وما تعصبت بزاف، وهذاك تصور انت شهر وانت كتعصب، كيجي هذاك الاصدقاء تيقول لك ما كاينش شي ضعفيتي، ما كاينش، وانا كنتعصب. هذاك الاعصاب بحال اللي ركب لي السكر، دار لي السكر بالاعصاب. انا ما كاينش شي واحد تلقاه في الخزان عنده 15 وباقي واقف، عندي 4 غرام باقي واقف. تبارك الله ما شاء الله. حتى حسيت راسي صافي وليت دير العدا، صافي تقبلت راسي الطبيب، ولكن كنتمنى ان شاء الله الريجيم ديالي والرياضة ديالي وارجع ان شاء الله. الا كسبت ما كسبت. مشينا عند الله، المغاربة راه مسامحين. ان شاء الله، الله يطول في عمرك. شكرا سي نور الدين، تبارك الله. كلمة اخيرة السي نور الدين. كلمة أخيرة خويا، الشباب والمغاربة كاملين اللي داخل الوطن وخارج الوطن، الله يسهل عليهم. وسود تا هما المغربي، المنتخب المغربي تا هما الله يوفقهم ان شاء الله. وسيدنا الله ينصرو، الله يشافيه مسكين ويطول له في العمر ديالو. ومع كل احتراماتي للشعب المغربي اللي داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا بزاف على الدعاء. الله يشافيك.